انا ما نخافش كي يقولوا لي ربي يعطيك على حسب نيتك، parce que نيتي مليحه. اللي يخاف يقولوا له ربي يعطيك على حسب نيتك نيته خايبه، والحديث قياس. واش حنقول لكم، والله البارح جاني واحد الادراك، هذه لازم نحبس هكا ونحكي معاكم. Promis نحكي معاكم اليوم، promis. قلت لكم جاتني لحظة ادراك البارح في الواعر، سبحان الله. شو صرت استخاره، قعدت جاني فيلم هكا تاع حياتي، جاز عليا فيلم تاع حياتي باش صرات لكم، mais فيلم تاع حياتي. قاعدة نقول سبحان الله ربي كيفاش يخطط لحياتنا. شغل حنا نتمسكوا في حاجات ولا نمشوا بنيتنا، نحسوا الناس كاع تشبه لنا، نيتهم كيما حنا، نحسوا كاع الناس ils sont حقانيين، ils sont honnêtes، ils sont هكا généreux كيما حنا، alors que non، alors que non. وقتها نحسبوا روحنا نعرفوا، alors que ربي يعرف خير منا. خطة ربي دائما خير من الخطة تاعنا. انا كنت بزاف حفايس ما كنتش فاهمتهم في حياتي، نقول علاش يا ربي، و I'm a good person وقلبي مليح وقلبي سليم والحمد لله. هذه ماشي نقولها لكم زعما باش نفتخر ولا هكا، oui افتخر، ماشي زعما باش نزوخ، mais الحمد لله قلبي سليم، قلبي بزاف مليح ما شاء الله الحمد لله. شغل قلت لكم قاعدة نقول علاش، ايا فهمت باللي même مع العسر اللي كنت نجوز فيه كان كاين يسر. شغل ربي انت تقولي علاش طحت هاد الطيحه، علاش ضربت هكا، علاش تاديت، يبان ديري مليح في بالك باللي ربي حطك protégé اك، حط لك القطن. واش تاديتيه c'était شغل évité تي واحد العفايس واحد اخرين بخطه ربي سبحانه. سبحان الله ما ندركوش كل حاجة حتى وين هكا نتك هكا ونديرو تسمى في هذيك الحاجة كي صارت ربي protégé اني، تسمى كي صارت هذيك الحاجة كانت تحت صرالي pire، ربي عطاني هذاك الضرر القليل اللي ما كانش ضرر كان درس. سبحان الله هاد العفايس. الحمد لله الحمد لله. الدعوة ديك تاع ربي يعطيك على حسب نيتك، شغل الحمد لله من الناس اللي ما نخافش كي يقولوها لي، au contraire نفرح parce que نيتي مليحه. Au contraire كاين الناس اللي كيقولوا ربي يعطيك على حسب نيتك شغل هكا يتوسوس، parce que نيتو فاسده، parce que نيتو ماشي مليحه. وعلى نياتكم ترزقون. الحمد لله حسنا لحقنا ال brunch، صبروا سنعود. كاينه واحد العفسة عند طولت باش ادركتها، نحب ن partager ها معكم، نختصر لكم الطريق بصح ركزوا. كاينه واحد التكنيك واسمها let them، خليهم اداوك، خليهم ما عرفوش قيمتك، خليهم حبوا يروحوا، خليهم حبوا يأديوك، خليهم حبوا ما يزيدوش يعيطوا لك، خليهم خليهم. ما تتمسكوا في حتى حاجة ماهيش متمسكة فيكم، نقطة إلى السطر. هذه انا خدت مني بزاف باش قدرت ندركها. احنا الناس شغل ما نقدروش نفهموك، تكوني تمدي من قلبك وتكوني انسانه تتجاوزي وتجوزي وتديري وتعملي وصريحة مع حالك، تت upgrader ي بالخف، شغل تصرالك كل حاجة ت upgrader يك. حنا كي نقولوا ربي يا ربي يعطيني القوه، ما يعطيكش القوه، يعطيك القوة بصح à travers حاجه، يعطيك مشكل يعطيك به قوه، يعطيك مشكل يعطيك به صبر. سبحان الله. وشو كان الرسائل اللي لحقوني كي نتلاقى مع الناس برا، كي نتلاقى مع des membres de ma famille، هذا هو السؤال اللي يقول لك اني كدا وما فهمتش علاش داروا لي هكا، وعلاش عشت هكا، وعلاش هادي، وعلاش ما عرفوش قيمتي، وعلاش انا ندير، وعلاش انا. تفهموا حاجه، تفهموا حاجه، المشكل ماهوش فيكم، المشكل ماهوش في الناس اللي تمد ومعطاء وعندها الايثار وتحط الناس قبلها، ماهوش مشكل فينا. المشكل راهو في الناس اللي ماهمش حاطينك priorité، ما داروكش priorité، ما ديريهمش priorité، ما راهمش حابينك، الله لا حبي لحظة يحبوك. شوفوا سبحان الله كما قلت لكم ربي كي ندعو الدعاء، علاش نقول لك الدعاء لازم تكوني spécifique فيه، لازم تدعي عفايس كيفاش راكي تحبتهم يصراو. تقولي يا ربي اعطيني الصبر، ربي واش حيعطيك؟ حيعطيك امتحان يعلمك الصبر، يعطيك الصبر direct، حيعطيك امتحان. يا ربي اعطيني قوه، يعطيك امتحان باش يعطيك القوه. يا ربي اعطيني هذه، يعطيك امتحان باش يعطيك هذيك الحاجة. هكذا هذه الحكمه، هكا تمشي. شوفوا والله سبحان الله الدعاء اللي تدعيوه دائما، انا نقول لكم انا وحده الدعاء هذا هو اللي فتح لي عينيا، هو اللي سلكني. اللهم ردني اليك ردا جميلا، نقطة الى السطر. نهار اللي يردك ربي ليه ويختار انه ينير البصيرة تاعك ويبين لك ويوري لك، وانت تدعي وتقول يا ربي انا كنت هكا، يا ربي زيد لي un autre signe برك هاك هاك، ويزيد يعطيك 10 les signes كاع، ماشي واحد، يعطيك 10. ها هيا يا عبدي ادعيني واستجب. هاي انت زيد لا لا ربي معليش معليش، زيد لي signe واحد اخر، هذه الاخرى يا ربي، هذه الاخرى، ويزيد يعطيك ويعطيك. انت. ولا ما تشوفش، انت ولا ما تشوفيش، انت تحبي t'ignorer. لا لا لا، لا لا لا، parce que ما تحبيش تشوفي القباحه تاع الاشخاص اللي دايرين بك، ما تحبيش تشوفي النية الفاسدة اللي عندهم، ما تحبيش تشوفي la manipulation تاع دوك الناس les narcissiques اللي دايرين في حياتنا malheureusement. Donc تبداي تقولي لا لا، تعاملي الناس بنيتك، بحبك. الحمد لله والحمد لله والحمد لله. شوفوا، والله نصيحة اللي نقولها لكم، وكانوا يقولوها لي، وبالك بالك كاش ناس هكا، بالك 1% من الناس منكم راح يشوفوها وراح يسمعوها وراح توصلهم للقلب. اللي ما وصلتهم معناها ماشي وقتهم، يعني ماشي هذا هو. انا نامن بال right timing، بالوقت المناسب. كل حاجة عندها وقتها، كل واحد كل حاجه، كل شيء في وقته حلو. سبحان الله. والله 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 ما تدوم لكم حاجة برك علاقتكم بنفوسكم وعلاقتكم بالله. علاقتكم بالله اولا، وعلاقتكم بنفوسكم بعد، علاقتكم بوالديكم وهي رايحه. والله وتتعلقوا بشخص اكثر ما تتعلقوا في ربي وكتر ما تتعلقوا في نفوسكم، صدقوني قد ما طال الجبل يريب، قد ما طلع البنيان يريب، وقد ما طلع قد ما الخبطة تكون واعرة. نحو التعلق، فكوا التعلق مع أي شخص في حياتكم. عيشوا لنفوسكم، عيشوا لطاعة ربي تعالى، عيشوا لخدمة الله سبحانه وتعالى، عيشوا واش عاد كاتب لكم ربي وخلاص. دنيا فانية. وخلاصة القول، اللي عندهم أشخاص دايرة بيهم مريضة. انا دائما ندعي ماما وبابا، دائما يدعوا لي، وندعيها دائما تاني لولادي: ربي بعد علينا ولاد الحرام وبنات الحرام والمهابل، parce que كثروا. ربي بعدهم علينا قد ما يبعد بين السماء والارض، parce que les psychopathes qui existent اليوم، يومنا هذا، les manipulateurs، les psychopathes، اللي نقولها هكا علن، الناس les psychopathes اللي دايرين في المجتمعات تاعنا، لا اله الا الله محمد رسول الله. يقتلك ويمشي في جنازتك، يقتلك ويمشي في جنازتك، يآذيك ويفسر لك علاش آذاك، يدير لك ويفسر لك علاش دار لك، ويرجعك غلطان ويرجعك انت السبه، ويمرضك ويدخلك في دوامات وزنايق الهبال. لا اله الا الله محمد رسول الله. ربي ان شاء الله يا رب يهديهم. انا ما شكيتش، parce que في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. C'est des psychopathes pour moi. غالب حنا comment on se protège؟ C'est que هاد العباد قد ما كلف الامر، قد ما كلفكم الامر من بكاء، من خساره، من اي حاجه، فكوا روحكم اليوم قبل الغد. انا نقولها لكم، فكوا روحكم اليوم قبل الغد. اللي عندهم مرضى نفسيين في حياتهم متعلقين فيهم، أنا نقول لكم من اليوم، مهما كلفتكم الفاتورة، مهما كلفكم الثمن، للقدام ما تخزوش موراكم. Coupez coupez كل الحبال اللي تربطكم بهم، لانهم c'est des gens مؤذيين، راح يأذيوكم طول حياتكم. قد ما ديروا لهم it's not enough، قد ما تسعفوهم it's not enough، قد ما ديروا غير كافي، قد ما تقدموا غير كافي، حتى يستنزفوكم ويشوفوكم امراض وهكا تتلاوحوا باش يبردوا. لا غالب، مرضى في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا، they are sick. انا نصيحتي من هنا، بلحظة الادراك اللي ادركتها في حياتي، فكوا روحكم، فكوا روحكم. Voilà، خلونا نبداو نهارنا. تهلاو في رواحكم.